لو ما شفتش الجزء اللي فات والاجزاء اللي فاتت من حكاية لوفي فروح اتفرج عليها دلوقتي علشان تقدر تفهم بقية الحكاية. في الجزء اللي فات من حكاية لوفي كملنا مع بعض قتال الجيل الاسوأ ضد اليونكو، واللي انتهى بانهم كلهم اتفرقوا بعيد بعضيهم، ووقف لوفي قدام كايدو لوحده، ووقف كابتن كيد وترافرجال له قدام البيج مام، وشفنا كمان نامي واسوبو واوتاما اللي قدروا انهم يخدعوا البيج مام وخلوها تخلص على بيج وان وكمان تهاجم اولتي، وشفنا كمان اعضاء السايفر بول اللي موجودين جوه جزيرة نوجاشيما واللي قاعدين عمالين يحللوا المعركه كلها وكل اللي بيحصل، وشفنا كمان تشوبر اللي وقف قدام كوين وقدام بيروز بكل قوته لحد ما سانجي اتدخل واداله زورو علشان يعالجه، وشفنا القتال القوي جدا والاسطوري اللي حصل بين كايدو ولوفي واللي انتهى بهزيمه لوفي ووقعوا من فوق جزيره نوجاشيما وكمان بدا ان هو يغرق في البحر، وشفنا كمان اوكيكو اللي ماتت على ايد كانجورو وكمان كينمون اللي قتل كانجورو وكمان تدخل كايدو اللي قتل كينمون، وشفنا كمان ان كايدو قدر انه يهزم مومونوسكي وكمان رماه من فوق جزيره اونوكاشيما هو وشينوبو، وشفنا في النهايه اتباع اوتاما اللي اوتاما سيطرت عليهم اللي انضموا للمعركه بجانب اعضاء التحالف وقلبوا المعركه كلها حرفيا وخلوا كل المعركه في صالح اعضاء التحالف، فيا ترى هو ايه اللي هيحصل بعد كل اللي حصل دوت، وكمان مصير اعضاء طاقم قبعه القش اللي واقفين كلهم قدام خصوم قويه، وكمان هو ايه مصير لوفي. تعالوا بينا نعرف مع بعضينا ونكمل بقيه الحكايه. بعد انقلاب المعركة كلها رأسا على العقل بسبب أتباع أوتاما اللي قلبوا المعركة حرفيا وخلاها كلها في صالح أعضاء التحالف، بنشوف في الوقت دوت أعضاء طاقم قبعة القش اللي واقف كل واحد منهم قدام خصم من التوبي روبو لا يستهان به أبدا، وبنشوف في الأول فرانكي اللي واقف قدام ساساكي اللي اتحول لديناصور أسطوري باستخدام فاكهة الشيطان بتاعته، وبيبدأوا هما الاتنين القتال ضد بعضيهم. ساساكي وفرانكي بيبدأوا إنهم يتقاتلوا مع بعضهم قتال قوي جدا، وفرانكي هو اللي بيكون الأفضلية في البداية وبيحاول ساساكي ان هو ينطحه نطحه قويه جدا، لكن فرانكي بيقدر انه يتصدى ليه، وبيتعصب ساساكي جدا لان فرانكي عمال يتصدى لكل ضرباته وبيتحول لشكل الهجيم بتاعه وبيبدا ان هو يهاجم فرانكي بالسيف بتاعه. فرانكي بيحاول ان هو يتصدى لساساكي بالسيف بتاعه هو كمان، لكن السيف بتاع ساساكي بيكون سيف مختلف جدا وبيتحول لمروحه وبيبدا ان هو يهاجم فرانكي، وفرانكي ما بيقدرش ان هو يتصدى لضربات السيف بتاعه ساساكي. ساساكي بيستخدم قوته وبيحول راسه لمروحه هي كمان زي السيف بتاعه وبيهاجم فرانكي وكل اتباعه اللي كانوا واقفين معاه وبيقدروا انه يخلص عليهم كلهم ويوقعهم كلهم على الارض، لكن سرعان ما فرانكي بيرجع يقف مره تانية على رجله وبيبدا ان هو يهاجم ساساكي باستخدام الصواريخ بتاعه الروبوت بتاعه وكمان يتصدى لكل ضرباته ويبعدها بعيد عنه، لكن ساساكي بردك مش سهل، بيقدر انه يجمع كل قوته وبيضرب فرانكي ضربه قويه جدا بيخترق فيها جسم الروبوت بتاعه واللي يعتبر جسم قوي جدا وصعب ان اي حد يخترق المعدن بتاعه. ساساكي بيحاول ان هو يهاجم فرانكي مره تانية بنفس الهجوم، لكن فرانكي المره دي بيمسكه وبيرزعه على الارض، لكن ساساكي مش بيتاثر بضربه فرانكي، وبيعرف فرانكي في الوقت دوت ان ساساكي شخص قوي جدا علشان كده بيقرر انه يهرب منه وبيطلع يجري من ساساكي. ساساكي بيطلع يجري ورا فرانكي وبيفضل يتريق عليه لانه هو عمال يجري منه، لكن فجاه فرانكي بيقف وبيطلع من ايديه مدفع يشبه المدفع بتاع السفينه وبيقول لساساكي ان هو كان بيحضر المدفع بتاعه وان ديت اقوى ضربه هياخدها منه واللي هتخلص عليه، وبيضرب فرانكي بالمدفع بتاعه على ساساكي ضربه قويه جدا من شعاع الليزر، ومن كتر قوه الضربه ديت بتدمر كل حاجه في المكان حرفيا، لكن لسوء الحظ ساساكي بيقدر انه يتفادى الضربه ديت وبيهاجم فرانكي وبيضربه ضربه قويه جدا وبيطيره بعيد، لكن فرانكي مش بيستسلم وهو بيقع على الارض من الضربه اللي وجهها له ساساكي، بيضرب بالمدفع بتاعه ساساكي مره تانية بشعاع الليزر، والمره دي ساساكي بيتصاب من الضربه وبيقع على الارض ساساكي بعد ما اتصاب بالضربه الخطيره ديت وهو مهزوم، وكده بيكون تمت هزيمه ثالث شخص من التوبي روبو بعد ما تمت هزيمه بيج وان وأولتي على ايد نامي واسوب واوتاما. المهم في الوقت دوت بنشوف الشخص الرابع من التوبي روبو وهي بلاك ماريا اللي واقفه قدام روبن وقدام بروك هي وكل اتباعها، وبتكون بلاك ماريا عندها فاكهه الشيطان اللي بتحولها لعنكبوت عملاق وشكله مرعب. المهم روبن وبروك بيفضلوا واقفين قدام بلاك ماريا بكل قوتهم لحد ما بلاك ماريا بتستخدم احد قدرات فاكهه الشيطان بتاعتها وبتدخلهم هما الاتنين جوه عالم الاوهام، وبتخلي روبن تشوف ذكريات الماضي بتاعها
وعشيرتها اللي اتبتت كلها على ايد الحكومه، وامها وصديقها العملاق اللي ماتوا هم كمان على ايد الحكومه. وبروك هو كمان بيشوف ذكريات الماضي بتاعه واصدقائه والطاقم بتاعه اللي ماتوا واللي كان يعرفهم قبل ما ينضم لطاقم قبعه القش. بروك وروبن بيفضلوا يعانوا في عالم الاوهام بسبب ذكرياتهم المأساويه، لكنهم برضك مش سهلين ابدا، بيقدروا انهم يتغلبوا على ذكرياتهم وكمان بيقدروا انهم يتغلبوا على تقنيه بلاك ماريا بتاعت عالم الاوهام، وبيخرجوا هما الاثنين من عالم الاوهام. بلاك ماريا وكل اتباعها بيستغربوا جدا لان روبن وبروك قدروا انهم يخرجوا من عالم الاوهام كده بكل سهوله، وبتطلع بلاك ماريا تجري ورا روبن وبروك اللي عمالين يجروا منها علشان ما يتاثروش بتقنيتها ويدخلوا جوه عالم الاوهام مره تانيه. بلاك ماريا بتتعصب جدا لانهم عمالين يجروا منها، وبتستخدم الرمح بتاعها وبتهاجمهم بشعله من النار وبتحرق الارض من تحتيهم وبتحرق المكان كله. روبن بتستخدم فاكهه الشيطان بتاعتها وبتعلق نفسها في السقف، وكمان بتمسك بروك علشان هما الاثنين ما ينزلوش على النار اللي بقت موجوده في كل حته في المكان. بلاك ماريا بتفضل تضحك على روبن وبروك واللي عمالين يعملوه وانهم متشعلقين في السقف بالطريقه ديت، وبتفضل تحرق في المكان اكتر واكتر، وروبن بتحاول انها تحذرها وتقول لها ان هي كده هتولع في قصر ونوجاشيما كله، لكن بلاك ماريا بيكون مش فارق معاها، وبتفضل بلاك ماريا تحرق المكان كله باستخدام الرمح بتاعها، وبتضرب كمان بروك وروبن اللي متعلقين في السقف علشان توقعهم في النار. لكن بروك بيغفل بلاك ماريا وبيستخدم احد قدرات فاكهه الشيطان بتاعته وبيجمد الارض من تحتهم وبيطفي النار اللي كانوا هيقعوا فيها، وبيستخدم بروك كمان نفس التقنيه ديت مره تانيه وبيجمد الرمح بتاع بلاك ماريا اللي عماله تطلع فيه نار وتحرق بيه المكان، وبيدمر الرمح بتاعها وبيمنعها انها تولع في المكان اكتر من كده. بلاك ماريا بتتعصب جدا من اللي عملوه بروك وروبن، وبروك وروبن بيقفوا قدام بلاك ماريا علشان يقاتلوها بجديه ويخلصوا عليها. لكن قبل ما بروك وروبن يهاجموا بلاك ماريا بيظهر اتباع بلاك ماريا اللي بيكون عددهم كبير جدا وبيحاصروا بروك وروبن من كل مكان. لكن بروك بيقول لروبن ان هي ما تركزش مع اتباع بلاك ماريا وتركز بس مع بلاك ماريا وتسيب له هو اتباعها، وبتقف فعلا روبن قدام بلاك ماريا وبتقول لها ان ديت خلاص نهايتك، وبتطلق روبن العنان لقوه فاكهه الشيطان بتاعتها وبتعمل نسخه عملاقه منها وبتبدا انها تهاجم بيها بلاك ماريا، وبتقدر روبن بكل سهوله انها تمسك كل رجال العنكبوت بتاعت بلاك ماريا وتقيد بلاك ماريا من كل مكان وبتكون خلاص هتخلص عليها. لكن بلاك ماريا برضك مش سهله، بتقدر انها تكتشف نقطه ضعف في التقنيه بتاعت روبن، وبتعرف ان هي ما بتضرب النسخه بتاعت روبن العملاقه روبن ذات نفسها بتتاذى، وبتضرب بلاك ماريا النسخه بتاعت روبن وبتخلي روبن تتاذى وكمان تتشتت، وبعدها بتعمل شباك عنكبوت في كل مكان وبتقيد النسخه بتاعت روبن وبتقيد روبن وبتمسك روبن وبتحاصرها من كل مكان، وبتفضل بلاك ماريا تضرب روبن ضربات قويه جدا لحد ما روبن بتلغي التقنيه بتاعتها علشان تقدر انها تفلت من بلاك ماريا، وبتحاول انها تهاجم بلاك ماريا مره ثانيه، لكن بلاك ماريا برضك بتتصدى لضربتها، وبتهاجم بلاك ماريا روبن بهجوم قوي جدا من النيران وبتطيرها بعيد، وبعدها بتمسكها وبتفضل تضربها ضربات قويه جدا، ضربات وحرفيا بلاك ماريا اهلت روبن بكل معنى الكلمه. لكن في الوقت دوت روبن اخيرا بتفوق وبتفتكر التدريبات اللي عملتها خلال السنتين واللي اتعلمت فيها فن الكاراتيه اللي بيستخدموه البرمائيين، وبتستخدم روبن فن الكاراتيه دوت وبتدمر المكان من حواليها وبتقدر انها تبعد بعيد بلاك ماريا وتفلت منها. بلاك ماريا بتفضل تضحك وبتقول لروبن ان انت مش هتقدري ان انت تهربي مني ابدا وهخلص عليكي دلوقتي. لكن قبل ما بلاك ماريا تكمل كلامها بتتفاجئ بروبن اللي ظهرت من وراها بعد ما اتحولت لتحول مرعب جدا واول مره تتحوله، وهو تحول تجسيد الشيطان المرعب جدا. بلاك ماريا بتترعب وبتخاف جدا اول ما بتشوف ان روبن اتحولت للهيئه ديت والشكل المرعب دوت وكمان حجمها اللي بقى كبير جدا، وبتهاجم روبن بلاك ماريا بشكلها المتوحش دوت وبتمسكها من كل رجولها رجول العنكبوت وكمان من ايديها الاتنين ومن كل حته في جسمها وبتبدا انها تضغط عليها، وبتفضل روبن تضغط على كل اعضاء جسم بلاك ماريا لحد ما بتكسر لها كل اعضائها وبتخلص على بلاك ماريا وبتقتلها بطريقه بشعه جدا، وبتنتصر اخيرا روبن على بلاك ماريا، لكن بعدها بيغمى عليها بسبب الطاقه الكبيره اللي استخدمتها، لكن بيجي بروك وبيلحقها بعد ما خلص هو كمان على اتباع بلاك ماريا، وكده بيكون تمت هزيمه الشخص الرابع من التوبي روبو، ومش فاضل بس غير شخص واحد بس من التوبي روبو هو اللي باقي، والشخص دوت هو هوز واللي واقف قدام جيمبي وهوز هما الاثنين واقفين قدام بعضيهم وكل واحد منهم مستعد علشان يبدا القتال. هوز بيبدا الهجوم على جيمبي وبيهاجمه بانصار قاطعه من الرياح باستخدام السكينه بتاعته، لكن جيمبي بيقدر انه يتصدى لكل الضربات ديت وبيهاجم كمان هوز، لكن هوز بيتفادى ضربه جيمبي وبيهاجمه بهجوم قوي جدا وكمان هجوم شكله غريب. جيمبي بيتصدى للهجوم دوت هو كمان، لكنه بيكون مستغرب من هجمات هوز وكمان الهجوم الاخير اللي هاجمه بيه، وبيقول جيمبي ان الهجمات
الهجمات ديت وطريقه الهجوم اللي بيهاجم بيها هوز هي الطريقه اللي بيستخدموها عملاء السايفر بول اللي هم عملاء الاستخبارات بتوع الحكومه. هوز بيفضل يضحك اول ما بيلاقي ان جيمبي بيقول كده، وهو بيقول لجيمبي انت كده شكلك كشفت حقيقتي. وجيمبي بيقول ان هو سمع في الماضي ان كان في واحد من عملاء السايفر بول محبوس بسبب جريمه معينه ولكنه هرب. هوز بيكمل ضحك وبيقول لجيمبي انت خلاص كده عرفت حقيقتي، انا فعلا كنت في الماضي واحد من عملاء السايفر بول، وانا كمان كنت عميل السايفر بول اللي هرب من السجن بعد ما تم حبسه بسبب جريمه انا ما عملتهاش. جيمبي بيكون مستغرب من الكلام اللي بيقوله هوز وان الحكومه حبسته بجريمه هو ما عملهاش، وهوز بيكون متعصب جدا وبيتحول لهيئه الفهد بتاعه باستخدام فاكهه الشيطان بتاعته، وبيهاجم هوز جيمبي بهجوم قوي جدا وهو متعصب، وبيقول لجيمبي ان هو بيكرهه جدا وبيكره كل اعضاء طاقم قبعه القش لان هم السبب في حبسه في الماضي. جيمبي بيتفادى هجوم هوز المميت وبيستغرب من الكلام اللي بيقوله هوز، وبيقول لهوز ان طاقم قبعه القش ما كانش اصلا اتاسس ولا موجود ايام ما كان هو محبوس، فازاي هو بيكره طاقم قبعه القش وهو السبب في حبسه. هوز بيبدا ان هو يتكلم وبيقول لجيمبي ان هو في الماضي ايام ما كان عميل في السايفر بول الحكومه وكلته بمهمه، والمهمه ديت ان هو ينقل فاكهه الشيطان بتاعه المطاط من مكان لمكان تاني، لكن وهو بينقل فاكهه الشيطان ديت في السفينه بتاعته هو وجنود البحريه من مكان لمكان زي ما الحكومه امرته، اتفاجئ بهجوم قراصنه عليه، والقراصنه دوت كان قراصنه الشعر الاحمر شانكس، وقدر في الوقت دوت قراصنه الشعر الاحمر وكمان شانكس انهم ياخدوا فاكهه الشيطان بتاعه المطاط من هوز بعد ما هزموه وكل جنود البحريه اللي معاه. وبعد اللي حصل دوت تم تجريد هوز من منصبه في عملاء السايفر بول، وكمان تم حبسه بسبب اللي حصل دوت، وتم اتهامه بان هو السبب في تسليم فاكهه الشيطان بتاعه المطاط للقراصنه، واللي كانت تعتبر فاكهه مهمه جدا للحكومه بسبب حاجه معينه احنا لسه ما نعرفهاش. جيمبي بيستغرب بعد ما بيسمع كلام هوز وبيقول له طب انت ليه بتكره طاقم قبعه القش واللي سرق منك الفاكهه هم طاقم قراصنه الشعر الاحمر؟ هوز بيرد على جيمبي وبيقول له ان ايوه ذو الشعر الاحمر هم اللي سرقوا مني الفاكهه، لكن اللي بيستخدم الفاكهه دلوقتي هو لوفي، علشان كده انا بكره لوفي وهخلص عليه بعد ما اخلص عليك على طول. جيمبي بيرد على هوز وبيقول له ايا يكن اللي انت عايز تعمله فانا مش هسمح لك ابدا ان انت تعمله وهخلص عليه. جيمبي وهوز بيرجعوا يتقاتلوا مره تانية مع بعضيهم، وبيبدا هوز ان هو يهاجم جيمبي بطلقات قويه جدا من الانياب بتاعته، وجيمبي بيبدا ان هو يتفادى كل الطلقات دي. هوز بيغلف جسمه كله باستخدام الهاكي وبيهاجم جيمبي بهجوم قوي جدا بيدمر المكان من حواليهم، وجيمبي بيتصدى للهجوم دوت وبيمسك هوز وبيرزعه على الارض، لكن سرعان ما هوز بيرجع يقف مره تانية على رجله وبيبعد بعد جيمبي قبل ما جيمبي يهاجمه. وبيتكلم هوز مع جيمبي مره تانية وبيقول له ان هو ما كان محبوس في السجن كان معاه سجين في الزنزانه بتاعته، والسجين دوت كان بيفضل يدعي ويقول ان في يوم من الايام هيجي محارب اسمه نيكا، والمحارب دوت هيحرر الناس من العبوديه وهيحررهم هم كمان، وان الشخص اللي معاه في الزنزانه دوت فضل يدعي للمحارب اللي اسمه نيكا دوت بطريقه هستيريه لدرجه ان هو كمان امن بالمحارب دوت واعتقد فعلا ان المحارب دوت هو اللي هيجي ينقذهم. هوز بيكمل كلامه وبيسال جيمبي كان يعرف اي حاجه عن المحارب دوت، وجيمبي بيستغرب لان هوز بيساله السؤال دوت وكمان بيقول له الكلام دوت، لكن هوز بيقول لجيمبي انا متاكد ان انت تعرف اي حاجه عن المحارب دوت لان تاريخ البرمائيين كله مليء بالعبوديه، واكيد انت وشعبك سمعتم عن المحارب دوت ومستنيين ان هو يجي يحرركم من العبوديه اللي انتم فيها. جيمبي بيتعصب جدا من كلام هوز وشكله فعلا يعرف حاجه عن المحارب اللي اسمه نيكا دوت. هوز بيرجع يهاجم جيمبي مره تانية بهجمات قويه جدا وجيمبي بيفضل يتصدى لكل ضرباته. هوز بيتكلم مع جيمبي وهو عمال يهاجمه وبيقول له ان الشخص اللي كان معاه في الزنزانه وكان عمال يدعي ان المحارب نيكا دوت يجي يحرره اختفى بعد كده نهائيا ومحدش يعرف هو راح فين، وكل دوت بس علشان يتكلم على المحارب نيكا، وهو عايز يعرف هو ايه المحارب دوت وليه اي حد بيتكلم عليه بيختفي وبيتم نفيه. جيمبي مش بيرضى يرد على كلام هوز، وهوز بيفضل يضرب جيمبي ضربات قويه جدا وجيمبي بيفضل يتصدى للضربات ديت، لكن برغم ان هو عمال يتصدى ليها الا ان الضربات عماله تاثر عليه وعمال جيمبي ينزف دم من كل حته. ضربات وجيمبي مش بيعمل اي حاجه غير انه يتصدى للضربات ديت برغم ان الضربات عماله تاثر عليه، لكن فجاه جيمبي بيفعل هاك التصلب كله على جسمه وبيوقف ضربات هوز، وبيمسك جيمبي ايدين هوز وبيكسرها له وبيقول للهوز ان ديت خلاص نهايتك، وبيستخدم جيمبي فن الكاراتيه وبيضرب هوز ضربه قويه جدا، ضربه في مستوى تاني من القوه ومليئه بالهاكي بتدمر جسم هوز وبتدمر هوز حرفيا وبتدمر المكان كله، وهوز بيقع على الارض وهو مهزوم، وبينتصر جيمبي في القتال ضد هوز، وكده بيكون اخيرا تمت هزيمه كل اعضاء التوبي روبو على ايد اعضاء طاقم قبعه القش. وفي نفس الوقت دوت من الناحيه التانيه بنشوف لوفي اللي عمال يغرق في البحر وعمال يلقط انفاسه الاخيره وخلاص هيموت، لكن قبل ما لوفي يلقط خلاص
خلاص انفاسه الاخيره بتظهر غواصه ترافراجيلو مع اعضاء طاقم ترافراجيلو اللي كانوا موجودين في البحر، وشافوا لوفي وهو بيقع من فوق جزيره اونوجاشيما، وهو بينقذ لوفي وبيطلعوا على سطح الغواصه قبل ما يغرق ويموت. وبيحاول اعضاء طاقم ترافراجيلو ان هم يفوقوا لوفي، وفعلا لوفي بيفوق لكنه بيكون مش قادر نهائيا، وبيقول ان هو عايز ياكل. اعضاء طاقم ترافراجيلو بيكونوا مش عارفين يجيبوا اكل لوفي منين، علشان كده بياخدوا لوفي بالغواصه بتاعتهم وبيروحوا لشط بلاد وانو علشان يدوروا لوفي على اكل. وفي نفس المكان اللي موجود فيه لوفي بردك على شط بلاد وانو بنشوف مومونوسكي وشينوبو اللي قدروا ان هم ينجوا بعد ما وقعوا من فوق جزيره اونوجاشيما بسبب مهارات شينوبو بتاعت النينجا، واللي قدرت انها تستخدمها وتطير بيها لحد ما قدرت انها توصل لشط بلاد وانو. مومونوسكي وشينوبو بيسمعوا صوت لوفي اللي عمال يصرخ ويقول ان هو جعان، فبيروحوا ناحيه الصوت وبيلاقوا ان لوفي واعضاء طاقم ترافراجيلو موجودين هم كمان على شط بلاد وانو. وبيفرح مومونوسكي جدا اول ما بيشوف لوفي وان لوفي لسه عايش. لوفي بيستغرب اول ما بيشوف مومونوسكي وبيساله هو ايه اللي حصل معاه وايه اللي وصله لهنا، ومومونوسكي بيحكي له على كل حاجه حصلت معاه وكل اللي حصل من بعد ما هو غرق في البحر. لوفي بيتعصب جدا اول ما بيسمع كلام مومونوسكي، وبيقول ان هو لازم يرجع بسرعه لجزيره اونوجاشيما علشان يتقاتل مع كايدو مره تانية. وبيطلب لوفي من مومونوسكي ان هو يتحول لهيئه التنين اللي بيتحول ليها ديت علشان بعد ما ياكل ويسترجع قوته هو هيطير بيه ويوصله لجزيره اونوجاشيما. مومونوسكي بيستغرب من كلام لوفي وبيكون مش عارف ازاي هيوصل لوفي لجزيره اونوجاشيما بعد ما يتحول لتنين وهو جسمه صغير وحجمه صغير، وان هو مش هيقدر انه يشيل لوفي. المهم لوفي بيفضل يقول ان هو جعان وعايز ياكل علشان يسترجع قوته، واعضاء طاقم ترافراجيلو بيكونوا مش عارفين يجيبوا له اكل منين. لكن بيظهر في الوقت دوت القرصان كاريبو اللي بيطلع اكل كتير جدا من معاه كان مخزنه في جسمه باستخدام فاكهه الشيطان بتاعته، وبيدي الاكل الكتير دوت كله لوفي. وبيكون القرصان كاريبو قرر ان هو يساعد لوفي ويديله الاكل دوت زي ما اداله قبل كده الاكل في السجن علشان لما يجي لوفي خارج بره بلاد وانو ياخده معاه، لان هو مش عارف يهرب بره بلاد وانو ديت اللي الانهار محوطاها من كل مكان. المهم لوفي بيبدا ان هو ياكل الاكل اللي كاريبو اديهوله، وبيبدا لوفي ان هو يسترجع قوته مره تانية. وبيكون في الوقت دوت مومونوسكي وشينوبو قاعدين مع بعضيهم، وبيكون مومونوسكي مستغرب ومش عارف ازاي هيشيل لوفي ويطير بيه بعد ما يتحول لهيئه التنين بجسمه الصغير دوت. وبيتكلم مومونوسكي مع شينوبو وبيقول لها انها تستخدم القدره بتاعتها وتخليه يكبر في الحجم ويكبر في السن واكنه ما عداش عليه 20 سنه وتخليه بسنه الطبيعي. شينوبو بتتصدم اول ما بتلاقي ان مومونوسكي بيطلب منها كده، وبتقول انها لو استخدمت التقنيه ديت مش هتقدر انها ترجع فيها، وهيفضل طول عمره عقله عقل طفل زي ما هو وجسمه جسم شخص بالغ. مومونوسكي بيقول لشينوبو ان هو مش مهتم، وان هو لو ما كانش اتقدم للمستقبل دوت كان هيبقى عمره الحقيقي، وان هو دلوقتي عايز يبقى عمره الحقيقي زي ما هو علشان يقدر انه يتحول لتنين عملاق ويقدر انه يشيل لوفي ويطير بيه لجزيره اونوجاشيما. شينوبو بعد تردد طويل بتقرر انها تستخدم التقنيه ديت عليه وترجع مومونوسكي لسنه الطبيعي واكنه ما انتقلش للمستقبل. المهم لوفي بعد ما بيخلص اكله وقوته بترجع له مره تانية، بيروح علشان يشوف مومونوسكي اللي هيطير بيه ويوصله لجزيره اونوجاشيما، وبيتفاجئ ان مومونوسكي بقى دلوقتي حجمه كبير جدا واتحول لتنين كبير. لكن شينوبو بتفهم لوفي كل حاجه وبتقول له ان مومونوسكي دلوقتي بقى في سنه الطبيعي واكنه ما انتقلش للمستقبل 20 سنه قدام. لوفي بيفرح وبيركب على راس مومونوسكي وبيقول لمومونوسكي يلا طير بيا ووصلني لجزيره اونوجاشيما. لكن مومونوسكي بيكون لسه زي ما هو خايف جدا من كل حاجه وخايف ان هو يطير ومش عارف حتى ازاي بيطير، ولوفي بيفضل يشجعه علشان يطير بيه ويوصله لجزيره اونوجاشيما. المهم في نفس الوقت دوت بنشوف كايدو اللي بيكون مفكر ان هو اتخلص من لوفي ويتخلص من مومونوسكي، وهو رايح علشان يتخلص من الساموراي واعضاء التحالف وينهي المعركه دي. لكن في الوقت دوت بتظهر ياماتو قدام كايدو وبتقول لكايدو ان هي جايه هنا علشان تخلص عليه وتطرده بره بلاد وانو. كايدو بيتعصب اول ما بيشوف ياماتو وبيقول لياماتو ناديني باسم ابي وبطلي توقفي في صف الساموراي وتعالي وقفي في صفي لان انا هو ابوكي. لكن ياماتو بتقول لكايدو ان هي عمرها ما اعتبرته ان هو ابوها وان هي جايه هنا علشان تهزموه وتطرده بره بلاد وانو. كايدو بيتعصب اكتر واكتر من كلام ياماتو وبيتحول لهيئه الهجين بتاعته وبيقول لياماتو ان انت مستحيل تطرديني من بلاد وانو وان بلاد وانو ديت هي البلاد بتاعتي. ياماتو بتقول لكايدو انها عارفه انها مش تقدر انها تهزمه ولا كمان هتقدر انها تطرده من بلاد وانو، لكن هي هتعطله شويه لحد ما لوفي يرجع مره تانية. كايدو بيستعدوا ياماتو بتستعد وبيبدا قتال الاب وبنته ضد بعضهم وبيبداوا هما الاثنين ان هما يتبادلوا الضربات، لكن كايدو هو اللي بيكون اقوى وبيضرب ياماتو ضربه قويه جدا وبيطيرها بعيد. لكن في الوقت دوت ياماتو بتستخدم فاكهه الشيطان بتاعتها وبيتضح ان ياماتو عندها فاكهه شيطان اسطوريه بتحولها لمخلوق اسطوري. كايدو بيفضل يضحك اول ما بيلاقي ان ياماتو استخدمت فاكهه الشيطان بتاعتها وبيقول
وبيقولها ان الفاكهه اللي انت اكلتيها ديت هي فاكهه اسطوريه وقويه جدا وما كنتيش تستحقي ان انت تاكليها. ياماتو بترد على كايدو وبتقول انها ما كانتش عايزه تاكل فاكهه شيطان من الاساس، وانها اكلتها لانها كانت جعانه جدا وما كانتش تعرف انها فاكهه شيطان اساسا، وان هي لو كانت تعرف ان ديت فاكهه شيطان ما كانتش اكلتها لانها منعتها من السباحه ومنعتها انها تهرب من بلاد وانو اللي هو بيحكمها بكل ظلم. ياماتو وكايدو بيرجعوا يتقاتلوا مره تانيه مع بعضيهم، وبتطلع ياماتو من بقها جليد وبتهاجم بيه كايدو، وكايدو بيطلع من بقه نيران وبيهاجم بيه ياماتو، والقتال بين الاب والبنت قتال قوي جدا. وفي نفس الوقت في طابق العرض بتكون الامور مشتعله على الاخر، ودوت لان سانجي واقف قدام اتنين من اقوى الاشخاص لوحده وهما كينج وكوين، بالاضافه كمان لبروس اللي عمال يهاجمه باستخدام السهام. وبيفضل سانجي يعاني جدا في القتال ضد كينج وكوين وكمان بروس، وبيكون مش عارف يعمل اي حاجه قدامهم لوحده لانهم برضك اقوياء جدا. وبيكون كل الساموراي اللي موجودين في المكان عمالين يقاتلوا جنود كايدو وكمان واقفين يتفرجوا على سانج ومش عارفين يساعدوا سانج ازاي. وكمان ماركو العنقاء بيكون واقع على الارض ومش قادر ان هو يتحرك ولا يعمل اي حاجه تاني بعد المجهود الكبير اللي عمله في بدايه المعركه. وزورو طبعا متصاب زي ما احنا عارفين، وتشوبر اللي اتحول للشكل الغريب دوت بسبب تاثير كرات الرامبل اللي اكلها بيكون مش عارف يعالج زورو ازاي، وكل اعضاء جسمه متكسره كده. لكن زورو بيزعق في تشوبر وبيقول ان هو يلاقي حل دلوقتي ويعالج له كل اعضائه ديت علشان مش هيفضل قاعد ما يعملش حاجه كده. تشوبر بيكون مش عارف يعمل ايه ومش عارف ازاي يعالج ال 30 عظمه اللي مكسوره في جسم زورو كده بكل سهوله. لكن في الوقت دوت بيتكلم الطبيب بتاع المنج والطبيبه اللي معاه وبيقولوا لتشوبر ان في حل يقدروا ان هم يعالجوا بيه زورو، والحل دوت هو عن طريق العلاج اللي هم كانوا بيتورثوه في جزيره زو من قديم الازل. والعلاج دوت اول ما الشخص بياخدوه بيشفي له كل جروحه وبيرجعه لقوته مره تانيه. لكن العلاج دوت ليه اضرار جانبيه، والاضرار ديت هو ان بعد ما مفعوله بيخلص واللي بيدوم لمده ساعات قليله الشخص اللي اخذ العلاج بيرجع للمرض اللي كان عنده مره تانيه وكمان اسوأ وممكن كمان يموت. تشوبر بيستغرب بعد ما بيسمع كلام دكتور المينج وهو بيكون مش عارف يدي لزورو العلاج دوت ولا لا، وزورو بيقول له انه مفيش وقت وان هو يديله العلاج دوت وما يهتمش لاي حاجه. وفعلا دكتور المينج وتشوبر بيحضروا العلاج دوت وبيدوا لزورو، ودكتور المينج بيقول لزورو ان العلاج دوت هيشتغل دلوقتي في اي لحظه. وفي نفس الوقت دوت بيكون سانجي بيحاول انه يعمل اي حاجه قدام كينج وكوين وبروس، لكنه ما بيقدرش يعمل قدامهم اي حاجه هما الثلاثه لوحده، وبيقع سانجي على الارض وهو مش قادر. وفي الوقت دوت بيبدا كينج وكوين ان هم يهاجموا كل اللي موجودين في المكان بهجمات قويه جدا، وبيحاول كينج ان هو يهاجم زورو قبل ما يتشفي ويرجع لطبيعته ويخلص عليه. لكن ماركو في الوقت دوت بيقف على رجله بالعافيه وبيتصدى ضربه كينج قبل ما يهاجم بيها زورو، وكمان بيتصدى ضربات كوين، وبيقف ماركو قدام كينج وقدام كوين علشان يتقاتل معاهم مره تانيه. وبيظهر في الوقت دوت كمان الحاكم نيكا موموشي اللي بيضرب بيروس ضربه قويه جدا وبيخرجوا بيها بره القصر بتاع اونوجاشيما، وبيقول للبيروس انا هو خصمك. كينج وكوين بيتعصبوا جدا من اللي حصل وان ماركو رجع يقف قدامهم مره تانيه هما الاثنين، وبيقولوا لماركو انت كده شكلك عايز تموت المره دي بجد. لكن ماركو بيرد على كينج وكوين وبيقول لهم ان خلاص هو دوره انتهى في القتال قدامهم وان دلوقتي حان دور النجمين الكبار. وفي الوقت ده بيكون زورو قدر ان هو يتشفي من كل جروحه، وكمان سانجي رجع يقف على رجله مره تانيه، وهما الاثنين بينطلقوا ناحيه كينج وكوين بسرعه كبيره وبقوه كبيره، وبيضربوا كينج وكوين وبيطيروهم هما الاثنين بعيد. ماركو وكل الساموراي اللي موجودين في المكان مبهورين لان سانجي وزورو رجعوا يقفوا على رجلهم مره تانيه، وكده هيكون قدامهم فرصه انهم ينتصروا على الاثنين الكبار كينج وكوين. كينج وكوين بيرجعوا يقفوا على رجلهم مره تانيه وبيقولوا لزورو وسانجي ان هم هيخلصوا عليهم، وزورو وسانجي بيتكلموا مع بعضهم وبيقولوا ان هم لو قدروا انهم ينتصروا على الاثنين دولت فهم كده بيشوفوا لمحه من المستقبل واللي فيه لوفي هيبقى ملك القراصنه. سانجي وزورو بيبداوا انهم يهجموا على كينج وكوين، وكينج وكوين بيبداوا انهم يهاجموا زورو وسانج، والقتال بيشتعل بين اقوى الاشخاص زورو ضد كينج وسانجي ضد كوين. الساموراي اللي موجودين كلهم في المكان بيبداوا هم كمان انهم يقاتلوا كل جنود كايدو اللي عمالين يجوا لطابق العرض. وفي نفس الوقت دوت في احد الاماكن بنشوف فرانكي اللي واقف وعمال يقاتل كل جنود كايدو هو واعضاء طاقم ترافراجال لول اللي معاه، وكمان بنشوف جيمبي هو واعضاء طاقم كابتن كيد اللي عاملين برضك يقاتلوا جنود كايدو، وبنشوف كمان نامي واسوبو واوتاما اللي راكبين كلهم على ظهر سبيد وعمالين يتحركوا كلهم علشان يروحوا لطابق العرض. وبنشوف كمان بروك اللي شايل روبن اللي مغمى عليها بسبب الاجهاد الكبير اللي عملته وعمال يتحرك علشان يخرج من الطابق دوت اللي اشتعلت النيران كلها فيه بسبب بلاك ماريا. وفي نفس الوقت دوت في مكان تاني بنشوف برضك الحاكم اينو ماراشي اللي واقف قدام جاك وعمال يتقاتل معاه، وبيفضل جاك يستخف بقوه الحاكم اينو ماراشي، لكن الحاكم اينو ماراشي بيضرب جاك ضربه قويه جدا وبيطيره بعيد
وبيتحول لهيئة السولونج وبيقول لجاك ان هو هيخلص عليه. وفي نفس الوقت دوت كمان بنشوف الحاكم نيكاماموشي اللي اتحول لهيئة السولونج هو كمان، ووقف قدام بيروس علشان يبدأ ان هو يتقاتل معاه. وبيقول نيكاماموشي لبيروس ان هو هينتقم منه لان هو قتل بيدرو، وكمان لان هو هزم كارت وواندا. وبيبدأ انه مراشي من ناحية ان هو يقاتل جاك بكل قوته باستخدام هيئة السولونج، ومن الناحية التانية بيبدأ نيكاماموشي هو كمان انه يقاتل بيروس بكل قوته باستخدام بردك هيئة السولونج. وفي نفس الوقت بنشوف كيلر اللي واقف قدام باسل هاوكس وعمال يهاجمه بهجمات قوية جدا، وباسل هاوكس مش بيتأثر بهجماته بسبب دوما القش اللي حابس فيها الارواح اللي بتتصاب بداله بالهجمات دي. وبيفضل كيلر يهاجم باسل هاوكس بهجمات ورا هجمات لحد ما بيقدر انه يخلص على كل دوما القش اللي معاه، ومش بيتبقى مع باسل هاوكس غير دمية قش واحدة بس وروح واحدة بس يقدر يحمي بيها نفسه. وفي نفس الوقت دوت بيكون كابتن كيد وترافراجالو واقفين قدام البيج مام وعمالين يتقاتلوا معاها قتال قوي جدا، وعمالين يهاجموها بهجمات قوية جدا، والبيج مام عمالة تتصدى لكل ضرباتهم بكل سهولة. لكن فجأة وكابتن كيد بيقاتل البيج مام بيحس بألم شديد جدا في جسمه، وفجأة كمان في جرح بيظهر على جسمه، وكابتن كيد بيكون مش عارف ايه اللي حصل والجرح دوت جه منين. وفي نفس الوقت دوت بنشوف كيلر اللي بيهاجم باسل هاوكس، وكمان جرح باسل هاوكس بجرح خطير، والجرح دوت يشبه جرح كابتن كيد. وبنفهم في الوقت دوت ان الروح الاخيره اللي مع باسل هاوكس ديت هي روح كابتن كيد، وكل ما كيلر يهاجم باسل هاوكس كابتن كيد هو اللي يتأذى. باسل هاوكس بيفضل يخلي كيلر يهاجمه هجمات قويه جدا، وبيفضل يتصاب من هجمات كيلر وهو متعمد لحد ما كيلر بيشك ان باسل هاوكس بيتصاب بهجماته عمدا، وبيعرف ان في ان في الموضوع، وما بيرضاش يهاجم باسل هاوكس الا لما يعرف الروح اللي بيحمي بيها نفسه ديت هي روح مين. وبنرجع مره تانيه لقتال الاب وبنته كايدو ضد ياماتو، واللي بيكون قتال قوي جدا ومليء بالضربات القويه، واللي كايدو بيكون متفوق فيه، وياماتو حرفيا بتعاني قدامه. ضربه من كايدو على ضربه من ياماتو، وهما الاثنين بيستخدموا الهاكي بتاعهم باقوى مستوى، والقتال بينهم مشتعل على الاخر. لكن برغم اشتعال القتال القوي جدا دوت الا ان كايدو هو المتفوق، وبيقدر انه يضرب ياماتو وبيطيرها بعيد، وبيفضل يضربها ضربات قويه جدا ورا بعضيها. ياماتو بتقع على الارض وهي مش قادره انها تتحرك، وكايدو بيرجع لطبيعته من تطور الهجين، وبيقول لياماتو ان هو زهق من اللعب معاها، وان هي لو ما بطلتش هجوم عليه وبطلت الافكار اللي في دماغها ديت فهو هيقتلها بجد. كايدو بيستعد علشان يمشي من المكان ويسيب ياماتو، لكن ياماتو بتقف على رجلها مره تانيه، وبتقول له انها مش تسمح له ان هو يمشي من هنا الا لما يرجع لوفي، وبتستعد ياماتو علشان تهاجم كايدو باقوى هجوم عندها. وفي الوقت دوت بيكون لوفي اصلا وصل للمكان بعد ما مومونوسكي قدر ان هو يطير بيه ووصله للمكان اللي فيه كايدو وياماتو دلوقتي. لوفي اول ما بيشوف كايدو مره تانيه بيتحول للجيل الرابع هيئه سنيك مان، وبينطلق ناحيه كايدو علشان يهاجمه، وياماتو هي كمان بتكون جمعت كل قوتها وبتهاجم كايدو بالهجوم بتاعها، وبيندمج هجوم لوفي مع هجوم ياماتو، وبيكون هجوم قوي جدا بيهاجم كايدو، ومن قوه الهجوم دوت المكان كله بيتدمر، وبيطير كايدو حرفيا اخر الدنيا. ياماتو بتفرح جدا لانها هجمت كايدو بهجوم زي دوت، وان ديت اول ضربه قويه جدا تضربها ياماتو لكايدو من ساعه ما بداوا المعركه ضد بعضيهم، لكنها بتتفاجئ ان لوفي اصلا هو اللي ساعدها في الهجوم دوت وخلى الهجوم قوي بالشكل دوت. ياماتو بتفرح جدا لان لوفي رجع مره تانيه، وكمان بتكون مستغربه جدا من شكل مومونوسكي الجديد. المهم كايدو بيرجع يقف على رجله مره تانيه وهو متحول لهيئه التنين، وبيكون متعصب جدا من اللي حصل له من الهجمه اللي اخدها ديت، وبيقول للوفي هو انت ازاي لسه عايش بعد اللي حصل لك دوت. لوفي بيرد على كايدو وبيقول له ان هو اكيد هيفضل عايش ومش هيموت ابدا الا لما يبقى ملك القراصنه. كايدو بيتعصب جدا من كلام لوفي، وبيقول له ان هو مش هيسمح له انه يبقى ملك القراصنه طول ما هو لسه عايش، وبيسال بعد كده كايدو مومونوسكي هو مين، لان كايدو ما يعرفش ان مومونوسكي بيقدر انه يتحول لتنين زيه. مومونوسكي بيكون خايف جدا وخايف انه يرد على كايدو لان ذكرياته مع كايدو بشعه جدا، لكنه بيتشجع في النهايه وبيقول لكايدو ان هو مومونوسكي وان هو الشخص اللي هيبقى شوجن لبلاد وانو. كايدو بيفضل يضحك على كلام مومونوسكي وبيقول له انت مستحيل تبقى شوجن بلاد وانو، وبيقول له انا كمان فهمت انت ازاي اتحولت لتنين، انت اكيد اكلت فاكهه الشيطان اللي نسخها في جبانك من الفاكهه بتاعتي. كايدو بيستعد وبيجمع كره قويه جدا من النيران علشان يهاجم بيها لوفي ومومونوسكي، وبيقول للمومونوسكي يلا وريني قوه التنين بتاعتك. لوفي بيقول للمومونوسكي ان هو كمان يجمع هجوم من النيران ويهاجم بيه كايدو، لكن مومونوسكي بيقول للوفي ان هو مستحيل يعرف يعمل كده، وان هو لسه بيتحول لتنين دلوقتي وما بيعرفش يعمل اي حاجه غير ان هو يطير وبس. لوفي بيتصدم لان مومونوسكي مش قادر ان هو يسيطر على جسم التنين بتاعه، وبيقول للمومونوسكي يلا عض كايدو بسرعه قبل ما يهاجمنا، ومومونوسكي فعلا بيعض كايدو، ولوفي بيضرب كايدو وبيبعد هجوم
ان رام بعيد عنه. كايدو بيتعصب جدا لان مومونوسكي عضوه وبيبعد مومونوسكي بعيد عنه وبيقول لمومونوسكي انا كنت عارف ان انت عديم الفايده. وبيتحول كايدو بعد كده لتطور الهجين وبيقف قدام لوفي. لوفي بيغلف ايديه وبيغلف جسمه كله باستخدام الهاكي وبيهاجم كايدو. وكايدو هو كمان بيغلف نفسه باستخدام الهاكي وبيهاجم لوفي. وهما الاتنين بيحصل بينهم تصادم قوي جدا. التصادم حرفيا بيكون تصادم في مستوى تاني من القوه ومن كتر قوته بيزلزل الجزيره كلها. وكل من في الجزيره بيشعر بقوه الهاكي ديت وبيشعر بالتصادم دوت. وبيعرف كل اعضاء التحالف وكل الاشخاص اللي موجودين في جزيره اونوجاشيما ان لوفي رجع مره تانيه وان هو دلوقتي بيقاتل كايدو لان التصادم دوت مستحيل يحصل الا بين لوفي وكايدو. وبيكون لوفي واقف قدام كايدو وبيتكلم لوفي مع ياماتو وبيقول لها انها تاخد مومونوسكي وتنزل لاسفل جزيره اونوجاشيما وتخلي مومونوسكي يستخدم قوه التنين بتاعته ويحاول ان هو يرفع جزيره اونوجاشيما ويبعدها بعيد بلاد وانو قبل ما توصل لبلاد وانو وتستقر هناك. ياماتو بتفهم كلام لوفي وبتروح تاخد مومونوسكي علشان يمشوا من المكان لكن كايدو بيحاول ان هو يمنعهم من اللي رايحين يعملوه لكن لوفي بيقف قدامه علشان يبدا ان هو يتقاتل معاه. وبتاخد ياماتو مومونوسكي وبينزلوا فعلا لاسفل جزيره اونوجاشيما وبيكون مومونوسكي مش عارف يعمل ايه ومش عارف ازاي هيبعد جزيره اونوجاشيما بعيد بلاد وانو. لكن ياماتو بتفهمه وبتقول له عشان تقدر ان انت ترفع جزيره اونوجاشيما او تحركها من مكانها لازم تعمل غيوم كتير زي اللي كايدو عاملها حوالين الجزيره كده وترفع بيها الجزيره وتبعدها بعيد بلاد وانو. مومونوسكي بيتصدم اول ما بيسمع كلام ياماتو دوت وبيقول لها ان هو ما بيعرفش يعمل اي حاجه بجسم التنين بتاعه دوت غير ان هو يطير ومش عارف ازاي السحب ديت بتتعمل ولا يعرف ازاي يعملها. ياماتو بتتصدم وبتحاول انها تفهم مومونوسكي السحب ديت بتتعمل ازاي لكن اثناء ما ياماتو ومومونوسكي بيتكلموا بيتفاجئوا ان الصخور بتاعت جزيره اونوجاشيما عماله تقع عليهم من فوق. وياماتو بتتصدم وبتقول ان الصخور ديت بتقع بسبب ان قوه كايدو بدات انها تضعف ودوت لان جزيره اونوجاشيما طايره في السماء باستخدام قوه كايدو والسحب بتاعته. ومعنى ان الصخور بتاعتها عماله تتراخى كده وتقع ده معناه ان قوه كايدو بدات انها تضعف وان في اي لحظه كايدو ممكن يفقد قوته وجزيره اونوجاشيما كلها تنهار. ياماتو ومومونوسكي بيتصدموا بعد ما بيفهموا اللي بيحصل دوت وبتقول ياماتو لمومونوسكي ان جزيره اونوجاشيما لو انهارت ووقعت من الارتفاع دوت فكل اعضاء التحالف وكل اللي موجودين جوه الجزيره هيموتوا حرفيا وان هم لو ما ماتوش بسبب الارتفاع الكبير اللي هتقع منه الجزيره فاكيد هيموتوا بسبب المتفجرات اللي موجوده جوه الجزيره. وبيتضح في الوقت دوت ان جزيره اونوجاشيما مليئه بالاسلحه والمتفجرات الخطيره اللي لو وقعت على الارض مره واحده من ارتفاع عالي هتعمل انفجار قوي جدا اشبه بالانفجار النووي والانفجار دوت بردك ممكن يدمر عاصمه الزور وبلاد وانو كلها لان جزيره اونوجاشيما دلوقتي خلاص بقت فوق حدود بلاد وانو وما هتقع على بلاد وانو وهتدمر بلاد وانو معاها. مومونوسكي بيتصدم من الكلام اللي بتقوله ياماتو دوت وبيفضل يحاول بكل قوته ان هو ينشئ سحب غازيه كتير علشان يقدر انه يرفع جزيره اونوجاشيما ويبعدها بعيد بلاد وانو. لكن مومونوسكي بيكون مش قادر انه ينشئ اي سحب خالص فبتقول ياماتو لمومونوسكي ان هي دلوقتي هتمشي وتسيبه وهتروح لمخزن الاسلحه اللي موجود في جزيره اونوجاشيما وهتحاول انها تتخلص من الاسلحه والمتفجرات اللي جواه علشان لو الجزيره وقعت ما يموتش الجميع بسبب المتفجرات دي. وبتمشي فعلا ياماتو علشان تتوجه للمخزن بتاع الاسلحه اللي موجود في جزيره اونوجاشيما وبيفضل مومونوسكي يحاول ان هو يصنع سحب علشان يرفع بها جزيره اونوجاشيما ويبعدها بعيد بلاد وانو وينقذ الجميع. وفي نفس الوقت دوت من الناحيه الثانيه بنشوف الحاكم انوماراشي اللي واقف قدام جاك وعمال يتقاتل معاه قتال قوي جدا بيقدر بكل قوته ان هو يضرب جاك ضربه قويه جدا وبيقدر ان هو يخلص على جاك ويهزمه. ومن الناحيه الثانيه برضك بيكون الحاكم نيكا ماموشي استخدم نفس الهجوم اللي استخدمه انوماراشي وهاجم بيروس بضربه قويه جدا بيقدر فيها انه يخلص برضك على بيروس. وبيقدر الحاكمين انوماراشي ونيكا ماموشي انهم يخلصوا على اتنين من اقوى الاشخاص بقوتهم الكبيره. وفي نفس الوقت من الناحيه الثانيه بيكون كيلر لسه واقف قدام باسل هاوكيز وبيكون كيلر مش عايز يهاجم باسل هاوكيز باي هجوم بعد ما اكتشف ان الروح الاخيره اللي مع باسل هاوكيز ديت هي روح القائد بتاعه كابتن كيد واللي مسيطر عليها باسل هاوكيز. باسل هاوكيز بيستغل ان كيلر مش راضي يهاجمه علشان خايف على القائد بتاعه وبيفضل هو اللي يهاجم كيلر بهجمات قويه جدا وبضربات قويه جدا وكيلر عمال يتصاب بالضربات والهجمات بتاعته. كيلر حرفيا بيكون في حاله صعبه جدا ومش عارف يعمل ايه مش عارف يهاجم باسل هاوكيز علشان خايف على القائد بتاعه وكمان باسل هاوكيز عمال يهاجمه ومش عارف ازاي هيهزم الشخص دوت. لكن بعد ضرب كتير جدا اتعرض له كيلر اخيرا بيكتشف ازاي يهزم باسل هاوكيز وبينطلق كيلر ناحيه باسل هاوكيز وبيهاجمه بهجوم قوي جدا وبيقطع له ايديه الشمال. باسل هاوكيز بيفضل يصرخ من كتر الالم وبيكون مش عارف هو ايه اللي حصل وازاي هو اللي بيحس بالالم
بالالم دلوقتي، وان المفروض اللي بيحس بالالم دوت هو كابتن كيد. لكن كيلر بيضحك وبيقول لباسل هاوكس ان كابتن كيد اصلا دراعه الشمال مقطوعه، علشان كده اما يقطع له هو دراعه هو اللي هيحس بالالم، لان كابتن كيد اصلا ما عندوش دراع شمال. باسل هاوكس بيتعصب جدا من اللي كيلر عملوه، وكيلر بيمسك الدراع بتاع باسل هاوكس اللي قطعه وبيطلع منه الدمى القشيه اللي محبوس جوه الروح بتاع القائد بتاعه كابتن كيد، وبيقدر انه يحرر كابتن كيد من تحت سيطره باسل هاوكس. باسل هاوكس بيتصدم لان هو معهوش ارواح تانية يدافع بيها عن نفسه، وبيستخدم الوحش بتاعه العملاق وبيحاول ان هو يهاجم كيلر، لكن كيلر بضربه واحده بيخلص على الوحش بتاعه. وبعدها بيهاجم كيلر باسل هاوكس بهجوم قوي جدا، وبيقدر انه يجرح باسل هاوكس بجرح خطير جدا، وبيقع باسل هاوكس وهو مهزوم على الارض، وبيقدر اخيرا كيلر ان هو ينتصر على باسل هاوكس. وبسبب تحرير روح كابتن كيد من باسل هاوكس، كابتن كيد بيرجع له النشاط مره تانية والحيويه، وبيعرف ان روحه دلوقتي ما بقتش مقيده، وبيستعد هو وترافلاجان له علشان يتقاتلوا مع البيج مام قتال قوي جدا اللي بدات انها تاخد القتال معاهم بجديه. وفي نفس الوقت من الناحيه التانية في طابق العرض بيكون زورو لسه واقف قدام كينج، وسانجي بيكون لسه واقف قدام كوين، وبيفضل كوين يتقاتل مع سانجي قتال قوي جدا ويهاجمه بهجمات قويه جدا، وهو عمال يناديه باسم العيله بتاعته عائله الجيرما. سانجي بيتعصب جدا لان كوين بيناديه باسم عائله الجيرما، وبيقول ان هو ما ينادوهوش بالاسم دوت لان دولت مش عيلته. وبيتضح في الوقت دوت ان كوين يعرف عائله الجيرما، وكمان يعرف ابو سانج لان هو كان ليه ماضي معاهم من قبل ما ينضم لطاقم كايدو. المهم كوين بيفضل ينادي سانجي باسم الجيرما، وبيكون عايز يخلي سانجي يستخدم بدله الجيرما بتاعته علشان يشوف قوه بدله الجيرما، وكمان بيكون مستغرب هو ازاي سانجي بيولع رجله نار، وبيكون مفكر ديت انها قدرات من قدرات الجيرما اللي ابوه اداهاله. لكن سانجي بيفاجئ كوين وبيقول له انه جسمه مش معدل زي اخواته، وان هو مش سايبورغ زيهم، وان هو انسان طبيعي، والنار اللي بتطلع من رجله ديت هي نار الشغف بتاعه. لكن كوين طبعا مش بيصدق كلام سانج، وبيفضل ينادي سانجي باسم الجيرما، وبيفضل هو وسانجي يتقاتلوا مع بعضهم قتال قوي. وفي نفس الوقت دوت بيكون زورو لسه واقف قدام كينج، وبيتكلم زورو وبيقول ان هو لازم يخلص القتال بسرعه قدام كينج من قبل ما مفعول الدواء اللي ادوله تشوبر يروح. وبيستخدم زورو اسلوب السيفين، وبيهاجم كينج وهو مش واخد باله، وبيكسر له القرن بتاعه. كينج بيتعصب جدا من اللي زورو عمله، وبيقول لزورو ان انا هخلص عليك، وبيتحول كينج لهيئه التنين بتاعته، وبيبدا ان هو يهاجم زورو بانصال قاطعه. زورو بيحاول ان هو يتصدى للانصال القاطعه ديت، لكن الانصال بتكون كتيره جدا وعددها كبير، وزورو بيفضل يتصدى ليها لحد ما واحده بتخبط في زورو بتطيره بعيد. زورو بيفضل يطير لحد ما بيوصل للمكان اللي فيه فرانكي، وفرانكي بيستغرب وبيسال زورو هو ايه اللي بيحصل، وزورو بيحكي له على اللي بيحصل معاه. وبيوصل في الوقت دوت كينج عندهم، وزورو بيقول لفرانكي ان هو يمشي من المكان، وفعلا فرانكي بيمشي من المكان وبيسيب زورو، وزورو بيستخدم كل قوته وبيهاجم كينج مره تانية بهجوم قوي جدا. لكن كينج بكل سهوله بيتصدى لضربه زورو، وبيضرب زورو ضربه قويه جدا بتخرجه بره القصر، وكمان بيضربه ضربه قويه تانية بتخليها يقع من فوق جزيره اونوجاشيما. لكن قبل ما زورو يقع من فوق جزيره اونوجاشيما بيستخدم السيوف بتاعته وبيعمل اعصار من الهواء، وبيرجع نفسه مره تانية على جزيره اونوجاشيما. كينج بيقف قدام زورو وبيقول له ان هو هيخلص عليه، وزورو من الهجمات اللي اتعرض لها ديت بيكون مش قادر، وبيعرف ان هو في مواجهه شخص لا يستهان به ابدا. وفي نفس الوقت بيكون سانجي واقف قدام كوين وعمال يهاجمه بهجمات قويه جدا، لان كوين عمال يناديه باسم الجيرما، وبسبب ان سانجي متعصب جدا كوين بيقدر ان هو يغفله وبيهاجمه بهجوم قوي جدا من شعاع الليزر. لكن سانجي بيقدر انه يتفادى الهجوم دوت، وبيضرب كوين ضربه قويه جدا برجله المشتعله بتطير كوين اخر الدنيا. لكن كوين بيرجع يقف على رجله مره تانية ولكنه حصل له اي حاجه، وسانجي بيستغرب جدا من قوه كوين الكبيره، وبيعرف ان هو برضك في مواجهه خصم لا يستهان به ابدا. وفي نفس الوقت دوت في وسط الاحداث الكتير اللي عماله تحصل ديت في جزيره اونوجاشيما بنشوف اعضاء السايفر بول اللي لسه برضك قاعدين مكانهم وعمالين يحللوا المعركه كلها. وبيكون في المره ديت اعضاء السايفر بول مش بيحللوا المعركه بينهم وبين نفسيهم، انما بيحللوا المعركه وبينقلوا كل اللي بيحصل فيها دلوقتي للحكومه العالميه. وبيتكلم شخص من السايفر بول مع اعضاء السايفر بول اللي قاعدين في جزيره اونوجاشيما وعمالين يحللوا كل اللي بيحصل، وبيقول لهم على اوامر الحكومه. والاوامر ديت هي ان في حاله فعلا كايدو اتهزم الحكومه هتتدخل وهتسيطر على بلاد وانو، وهتضم بلاد وانو تحت سيطره حكومه العالم، لان احنا زي ما عارفين بلاد وانو منعزل عن العالم ومش تحت سيطره حكومه العالم ابدا. وعلشان تقدر الحكومه تعمل كده بعتت اسطول كامل من البحريه دلوقتي متوجه لبلاد وانو، علشان فعلا لو كايدو سقط هم هيدخلوا يستولوا على بلاد وانو. اعضاء السايفر بول اللي موجودين في جزيره اونوجاشيما بيفهموا
بيفهموا كل حاجة، وبيقولوا العضو السايبر بول اللي بيكلمهم في التليفون ان هم هيبلغوه بكل الحاجات اللي بتحصل وكل التغيرات اللي هتحصل في المعركة دي. عضو السايبر بول بيقول لهم ان هو هيستنى كل الاخبار الجديدة، وبيقول لهم كمان ان هم يقبضوا على روبين، لان روبين ديت هي الوحيدة اللي بتقدر انها تقرا احجار المنجوليف في العالم، وبدون روبين ديت فمفيش اي حد من القراصنة هيقدر ان هو يوصل لكنز الوان بيس، ولا هيقدر ان هو يعمل اي حاجة. اعضاء السايبر بول اللي موجودين في بلاد وانو بيفهموا كل حاجة وبيستعدوا علشان يروحوا يقبضوا على روبين. وفي نفس الوقت دوت بيكون لوفي لسه واقف قدام كايدو عمال يتقاتل معاه قتال قوي جدا، والقتال بينهم مشتعل على الاخر، ولسه ما تحددش مين اللي هينتصر بينهم هما الاتنين. الحكومة خلاص عرفت بالحرب اللي دايرة ديت وبدأت انها تتدخل فيها، وسانجي وزورو واقفين قدام خصوم قوية جدا، ولوفي لسه واقف قدام كايدو، وكابتن كيدو وترافراجالو لسه برضك واقفين هما كمان قدام البيج مام. خلاص الحرب التي بدأت بداية أسطورية على وشك انها تنتهي، وقريب جدا هنعرف مين المنتصر، لوفي ام كايدو. فيا ترى هو ايه اللي هيحصل بعد كل اللي حصل دوت، وايه اللي مستنينا تاني؟ استنونا في الجزء القادم من حكاية لوفي، وما تنسوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام.